وعليكم السلام ورحمة الله. الخوت والخواتات، تكونوا بخير وعلى خير ومسيره موفقة ان شاء الله. المهم البنات، انا بغيت ندير معكم الطاجين بالسلاوي. الحمد لله كلشي كيعرف ينصب، كلشي كيعرف ينقاد. انا المهم بغيت غنشارك معكم هاد الغديوه ديالي البسيطة. المهم البنات، كاين اللي كيديروا باللحم ديال الغنمي، كاين اللي كيديروا باللحم ديال البقري، كاين اللي كيديروا باللحم ديال الدجاج. المهم داكشي على المستطاعه ديالك، فهمتي. انا راه جبت اليوم، جبني السلاوي وكنت تقديت وجبتو. المهم غنشارك معكم ان شاء الله يا ربي ويكون خير. المهم البنات، عندنا مطيشه هي هذه، قشرتها وقطعتها كما شفتوا. نوريكم العطريه ديالو. عندكم البنات هذا الربيع مقطع، هذه فلفله، هذا شوية الحامض مصير، هذا الزيتون معليش. هذه البنات العطريه نوريها لكم. عندي السكنجبير والخرقوم والهريسه والبزار والمروزيه ديال الدجاج، ياك. هذا عندي هنايا البصله مشرومه كما شفتوا هي هذه. عندي سلاوي قطعتو، راه تبارك الله كاملة كتعرفوا تغسلوا، كاملة كتعرفوا تقطعوا. الله يستر لينا وليكم يا ربي. بسم الله نبداو ان شاء الله يا ربي. نديروا المقادير اللي غادي نقادوها. المهم البنات، الدجاج ديالنا هو هذا، غادي نخوي عليه هاد العطريه كلها كما شفتوا هكذا. غادي نزيد عليها الربيع مفروم هو هذا. هاد الثومه غنجيب باش نصايب، الثومه غنجيب باش نصايبها. غادي ندير عليها هاد الثومه، غادي نديرها في هاد البلاصة ديال الكراطه الثومه هاكم برك عليها هكا، احسن من الحكاكه. انا كتعجبني هكا نديرها بهذا الشكل. هذوك الطروف اللي كيبقاو كنديرهم من على الطاجين بحال هاد الطروف اللي كيبقاو كنهبطهم من على الطرف. المهم هاد الطروف اللي بقاو كنهبطهم هنا نديرهم لتحت. انا البنات ندير الزيت الرومية القياس، غندير زيت العود حتى هي القياس بالعبار. غادي نحرك هاد الخضيره ديالنا، هاد شي معلقه، هاد الدجاج ديالنا مشرمنا مزيان شي معلقه كما شفتوا هكذا. هاد الخرقوم هذا الله الا طحنتو جا اليوم غزال، طحنتو الصراحة يكون عطاني اللون ديالو. دابا عطاني صفر بحال الا فيه الخرقوم متلون، وراه فيه غير الخرقوم العادي. هادشي اللي كان الخواتات. انا غادي نبقى الدجاج في بلاصتو في الطاجين. دابا يا البنات درت هاد السلاوي تبارك الله ما شاء الله وقته هادي، ودرت البنات شي بطاطا معاه، فهمتي. درت بطاطا معاه، كاين اللي عشاق البطاطا فهمتي. والملحه هذا عاد غندير الملحة، ما درت الدجاج فيه الملحة، ما درتليش الملحة، رجعتو كيتقلى بداك الطويجين ديالنا وطيح ديك البصيله وديك الفلفله اللي درت داك المطاشه حتى طيح مزيان. هذا البنات ندير عليه هذا بصح غندير واحد القريصه ديال الملحة ماشي بزاف، هذا راه الدجاج مالح. وديك الساعة منين تذوقوا وعينكم مع الحال، فهمتوا، عينكم مع الحال كيفاش يجيك سميتو. دابا المهم البنات هي كتقلى. من بعد البنات ندير له الحامض المصير وندير ليه حامض مصير وندير ليه مطيشه والزيتون. المهم هو قريب يتقلى ليه ان شاء الله يا ربي. بلا ما ندور الكاميرا راه كاملة كتعرفوا تقليوها البنات. غنقاد الخضرة ونرجع لعندكم عاوتاني نوريكم النهاية ديالو كيفاش داير. من بعد البنات الطاجين ديالنا هو هذا كيفاش جا. غادي ندير واحد الطريقة زيت العود، واحد الخويط هكا من الفوق، فهمتوا. المهم اللي عنده زيت العود، اللي ما عندوش الله يحسن العوار، راه كلشي غالي. هذا يا البنات. المهم انا قادت عليه الخضيره، غادي ندير الغلاقه ديالو ونخليها تابع على خاطر ديك الساعة ان شاء الله يا البنات. ونتلاقاو الله يسر لينا وليكم وجميع المسلمين كاملين. شي like شي commentaire في هذا الفيديو هذا اللي يستاهلوا، وغادي نتلاقاو ان شاء الله يا ربي. المهم البنات دابا العجين راه خمر ليا، انا غنوريكم العجين هو خمر ليا، غادي نطيبو. ايوا من بعد ان شاء الله نتلاقاو. ساعات تقدر تسمح لي شي وحده الا شهيتها اولا شي وحده كانت توحام ولا شي حاجه، راه ماشي شي حاجة يا البنات، راه غير الخرشف هذاك الاخر يا ربي، غير هاد السلاوي وفلفله وشوية د الحامض وشوية ديال البطاطا، عشاقين بطاطا. المهم انا كتعجبني بطاطا في المرقه الصراحة تقل، داكشي باش درت هاد الطروفه هادو. ايوا البنات حنا دابا نمشيو للخبز ديالنا نشوفو كيفاش دار ونطيبوه، والله يستر لينا وليكم وجميع المسلمين كاملين. الله قرصت دابا نوريكم غير نقرص، ما غاديش نوريكم طايب ولا شي حاجة. كما كتشوفوا يا البنات الخبز ديالنا تبارك الله ما شاء الله ها هو تخمر. انا كندير جوج خبيزات، وحده ها هي وحده ها هي، وبالصحه والراحة وشهيه طيبة. خوتي وخواتات والمتابعين ديالي كنشكركم بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي فيديو اخر من غير هذا. سمعتي الله يسر لينا وليكم يا ربي. والطاجين البنات وقت سلاوي هادي وسلاوي خفيف، والله سهلنا وعليكم وعطيكم ما تمنيتو. وكنشكر البنات الجداد اللي دخلوا القناة وخلاو لي تعليق في الحق ديال القناة ديالي، وكنشكر البنات القدام، وكندار داركم ومرحبا بكم بنات ولاد، وشكرا لكم بزاف على المتابعة. يلا باي باي.